انت يا باشا بتقول لي مليار ومليار ونص، انا بقول لك في الكورونا انا كنت بدفع الاقساط. ايوه كنت بطلعها من عروق دي. اللي قال لك مليار و2 مليار ونص وانا مالي، انا اصلا ما اعرفش يعني مليار. اوكي ولا ايه؟ صباح الفل احلى جمهور. ايه رايك في التحيه دي؟ لا جميلة. هتقول البق عشان والنبي يا جماعة ربنا يبارك لكم وتشتروا بيت جديد وكده، لايك وشير وسبسكرايب بقى والحاجات دي. انا على فكره الحوار ده ابتديت احبك فيه، زي احبك في الله كده. ابتديت احبك في الحته دي. اخويا يلا. ازيكم يا جماعه، عاملين ايه النهارده؟ حلقه عن العقارات التي تكوست فلوس دنانير. لا، عايز اقول العقارات والمليارات، بس مش عارف احطها في لا ما تحطهاش، خليهم بعيد عن بعض. حطها معانا مسيو احمد منصور. هاو ار يو؟ هلو، الاخبار ايه؟ عاملين ايه؟ عامل ايه؟ انا كويس لسه جاي من الطياره حالا. حالا فعلا حالا. فانت عايزين نفوقك مستوي نفوقك. اخبارك ايه؟ كله تمام. هل انت من عائله المنصور ولا هو تشابه في ما هو انا من عائله المنصور، بس انت بقى على حسب انا منصور. ايه السؤال ده؟ ايه السؤال ده؟ عائله المنصور اللي كل الناس عارفاها ولا لا مش الثانيه اللي هتبقى كل الناس عارفاها بالظبط؟ سببك اخويا. ايه الاخبار دلوقتي؟ الحقيقه انا سامع اشاعات كثيره جدا ايوه ان في قصه نجاح خطيره، فانا عايزك تديني عنوانها وبعدين احنا نبتدي نرغي معاك. لا هي قصه طويله والله. يعني يعني هي سكسس ستوري، انا مقتنع بكده. مش بتكلم بقى عن نفسي وكده، بس الواحد احيانا انت هتتكلم عن نفسك. لا بس لازم الواحد كل فتره كده يدي لنفسه شويه كريدت عشان يعرف يكمل يعني، بس مش اكتر. فايه بقى قول لي كده، اديني اول ما ابتديت. ادي لك اول حاجه. انا اتخرجت سنه 2010. كنت بشتغل في شركه عندنا، احنا كنا ساعتها شركه بتاعت كونستراكشن. 2008 وانا بشتغل في الشركه وانا في الجامعه جنب الدراسه. يعني 2010 انا اتخرجت، وكان ساعتها احنا اساس شغلنا في السعوديه. يعني احنا اساسنا كونتراكتنج في السعوديه، شركه مولات في السعوديه من سنه 82. ويعني ابويا لسه هناك لحد النهارده، ربنا يديله الصحه وبس. ساعتها كان عندي بقى ايه الاختيارات، اروح ولا افضل شركه فيها 1700 بني ادم، شركه فيها 5 بني ادمين. فين السعوديه فيها 1700؟ ساعتها فيها 1700 موظف. هنا في مصر كنا 5 بما فيهم انا يعني 4. اخترت ال5 طبعا. اخترت ال5 طبعا، يعني عشان انا عندي بحب اخش. طب والشركه اللي كانت هنا دي كانت مقاولات برضو ولا الشركه اللي هنا كانت ساعتها مقاولات؟ اوكي. فانتوا قررتوا دي كانت حاجه جديده انتوا طلعتوا بيها ولا كانت موجوده وانتوا عايز تكبرها؟ كانت موجوده سنه 98. بعد كده 2005 قفلت، خدوا الفلوس بتاعتها طلعوها ودوها في البورصه بتاعت السعوديه، قعدت شويه كده وين رجعوها تاني، بس كانت قلت شويه. وبعدين دي حقيقه. وبعدين 2010 2008 قرروا بقى انهم يرجعوا يشتغلوا تاني هنا في مصر. فانا كنت ساعتها لسه في الجامعه، كنت موجود معاهم، وكان معنا العضو المنتدب بتاع الشركه بتاعتنا لحد دلوقتي المهندس محمد، كان معانا من ساعتها. وبدانا يعني في 2010 كان ساعتها عندنا شغل في مصر حوالي كده. دخلت وقت الثوره. ده انت يعني انا بص، عايز اقول لك حاجه. انا اتخرجت 2010، اتجوزت في 2010 في شهر، يعني على شهر 10 كنت خلاص انا تمام اتجوزت وبشتغل وكله تمام. بعدها ب3 شهور الحمد لله. والله. واصلا خلي بالك العلامه دي علامه يا مان. خلي بالك 2008 اصلا كان في الازمه العالميه بقى. ايوه بتاع الكرايسيس دبي كمان كانت اثرت هنا واثرت في الكرايسيس دي. يا دوب كنا 2010 دي فعلا كانت سنه بدات الناس تفوق منها بقى، يعني بدانا نطلع من الموضوع ده. بالظبط. ومن ساعتها بقى يعني انا من ساعه ما اتخرجت لو حسبتها احنا ما شاء الله ثورتين و2 تعويم والحمد لله. الحمد لله. طب انت وشك علينا كويس يعني، خليك قاعد يا جدع. وكوفيد انا بتهيألي انا بس عارف لو اخد فرصتي كده اديني 5 سنين 20 سنه 5 نظيفه سنين تمام. هروح في حته ثالثه. انت دلوقتي بتقول السعوديه وباباك لسه هناك، وبتقول ان انت اخترت تبقى هنا واشتغلت تحت 5 افراد، صح؟ مظبوط. كان عندك كام سنه وقتها؟
كان عندي 22 سنه. وكان ايه البوزيشن بتاعك؟ انا اول ما ابتديت يعني احنا 5 فما فيش بقى بوزيشنز كتير يعني انا ساعتها اول ما اتخرجت قلت لهم انا هاخد مشروع، امسك مشروع كده صغير. اوكي، فكان في عندنا 2 اوبشنز، يا اما كان في مشروع في اكتوبر، هم كان مشروعين. مشروع في ده اللي هو تبع كريد ديفلوب، ده كان تبع MIG، دي كانت شركه MIG اللي هي قبل دي شركه مولات، دي اللي هي اول اساس هنا في مصر يعني. اوكي. فكان في مشروع في بنها وفي مشروع في اكتوبر. طبعا انا رحت فين؟ اكتوبر. بنها يا راجل اكيد بنها. ليه رحت بنها؟ عشان انا بحب اشتغل لوحدي كده بمزاج، واحط سيستم لنفسي وكده، فقلت خلينا انا هناك بقى لوحدي خالص يعني. بس بدات هناك. كان بروجكت صغير كده تبع الحاجه في الحكوميه يعني، واشتغلنا فيه الحمد لله وبقى كويس وسلمناه. وبعدين جالنا مشروع تاني وثالث ورابع وخامس. احنا حظنا ان احنا كنا شغالين في المجال بتاع الاسكان كمقاولات يعني. فطبعا انت لما تشتغل في مكان الاسكان، اول ما قامت الثوره اول حاجه فكروا فيها ساعتها عايزين نبني وحدات للناس. فطب يلا. بعدين بعدها يعني حصل حاجات كتير بعد كده. بعد 2013 جت منحة من الامارات، عملوا عدد وحدات كبير. وبعدين من ضمن البرنامج بتاع سيادة الرئيس ان هو كان عايز يعمل 1,000,000 وحده، فبقى في عدد وحدات كتير وهكذا. واحنا كنا من الشركات الحمد لله كويسه، وما زلنا في المجال ده يعني. واختلفت بقى يعني، في الاول كنت بتبني شكل معين بمواصفات معينه، دلوقتي بقت في حاجات الحكومه بتعملها فيري هاي اند، وفي حاجات عاديه، وفي حاجات كده، وعلى حسب سعرها وعلى حسب نوعيه التشطيب بتاعها مختلفه يعني. طب سؤال بقى، انت لما انا دايما بفكر لما حد يكون لسه داخل المجال الجديد، انت في الاول في الاخر كان برضو معظم الشغل عندك في السعوديه، حلو؟ صح. فانت تعتبر في مصر كنت لسه مبتدي قريب، وابتديت تخش في الحاجات بتاعت الاسكان. بتبقى صعبه في الاول ان انت تكسب مصداقيه اصلا، ان انت تقول طب انا ماسك مشروع واحنا لسه جداد في السوق، يعني دي تمشي ازاي؟ مصداقيه ده انا شفت والله زي انا ممكن، لا ده احنا ممكن نقعد نحكي 4 ايام بقى عن القصه. انا من 2011 ل 2016 مبدئيا والله العظيم انا مش فاكرهم يعني. انا تسالني ايه اللي حصل في حياتك، اقول لك حاجه يعني، معظم اللي يعرفني هيلاقيني ما يعرفنيش في الفتره دي. في ناس تعرفني قبل، وفي ناس تعرفني بقى. انا راجل كنت بصحى كل يوم الساعه 5 الصبح، انزل شغلي واقضي يومي واخلص حاجتي، ارجع الساعه 7 8 يا دوب اتغدى او اتعشى يعني الوجبه اللي هي المفروض اكلها دي بالظبط الوجبه دي، وادخل انام عشان اصحى تاني يوم وهكذا يعني. اتطردت من المكاتب، رايح بقى عايز اشتغل يا جماعه، اتطردت من المكاتب. فطرت في الشارع، وفطرت في الشارع في رمضان يعني، من كتر ما انا مفيش عندي اوبشنز كتير. لا والله اتبهدلت. بس ايه الكارت اللي انت كنت بترميه عشان تكسب مصداقيه؟ يعني مثلا كنت بتقول لهم ده انا مستعد اخد فلوسي بعد ما اخلص؟ بص لا خالص والله يعني. اللي اكتشفته الاصرار. زن يعني مش زن انا بحاول اسهل لك. انا حاولت كده برضه اجيبها اللي انت بيني وبينك يعني عايز ابروز المعها وبروزها. حاولت احسن صورتي. لا عادي صباحا، كل واحد لازم يزن في فتره ما يعني. طب لا يعني عايز ارجع للصناعه بس لحظه. انت دلوقتي ده اللي كنت عايز اساله اصلا بقالي ربع ساعه، بس مش عارف ليه مش عارف اوصل له. انت دلوقتي باباك بتقول في السعوديه، وانت بعد كده مسكت الدنيا في مصر وبتاع، وكان عندك الاوبشن او الاختيار ان انت تروح السعوديه او تقعد في مصر. صح. فده معناه ان انت ملم بالسوق السعودي صح للعقارات، وملم بالسوق المصري للعقارات. دي حقيقه. فمن ناحيه الصناعه نفسها، ايه الفرق؟ ايه الفرق بين السعوديه ومصر في سوق العقارات، وايه المميزات وايه العيوب؟ بص مبدئيا احنا اخر هقول لك على حاجه لطيفه. 2019 رحت احنا ومجموعه من الديفلوبرز زمايلنا، رحنا قابلنا الدكتور ماجد اللي هو وزير الاسكان السعودي. اوكي. شخصيه محترمه جدا، very well educated، راجل كمبارة جميل بصراحه جدا. المهم رحنا، وهم كانوا ساعتها عايزين ياخدوا النو هاو بتاع الشركات في مصر، والكومبيتيشن بتاعت الشركات في مصر عايزين ياخدوها في السعوديه. وواقعيا عارف انت لما لمست كده ان مفيش حماس من الديفلوبرز المصريين في الوقت ده قوي يعني. السوق في مصر شغال حلو والدنيا كده تمام. 2023 نفس تقريبا الناس، رحنا تاني قابلنا دكتور ماجد برضه. اوكي. فلدرجه ان دكتور ماجد في الاخر قال لهم يا جماعه يعني بالهداوه، لان ساعتها كان في حماس رهيب جدا، الناس كلها عايزه تروح تفتح في مشاريع في مصر. ويمكن من ساعتها كان الوقت ده كان في شركه مصريه مضت هناك
ومن ساعتها تقريبا في 3 شركات تانيين مضوا خدوا مشاريع في السعوديه. فده بس يبين لك من 2019 ل 2023 الدنيا حصلت طلب على السوق، الدنيا اختلفت ازاي في السعوديه. سوق مصر وسوق السعوديه سوقين مختلفين تماما. اوكي، بس انا ليا وجهه نظر دايما بقولها ان السوقين دول مع بعض ممكن يعملوا حاجه حلوه، يعني يبقى في تكامل ما بين السوقين دول. من انهي ناحيه؟ ازاي بقى؟ ما هقول لك، يعني السوق السعودي مختلف، السوق المصري اقدم شويه. اوكي، في عدد ديفلوبرز اكبر وكده. السعوديه لسه لحد دلوقتي قايمه على معظم الوقت، معظم الديفلوبرز اللي هناك شركات حكوميه. الديماند في مصر هو لوكال ديماند وكبير، لان عدد السكان عندنا كبير. ممكن يختلف بقى السيجمنت اللي هتشتغل فيه نوع بس في الاخر، يعني الطلب بيجي منه فيه من جوه البلد. بالظبط. اوكي. انما السعوديه في لوكال ديماند، ولوكال ديماند قوي جدا دلوقتي. انا وجهة نظري ان الكام شركه اللي دخلت مؤخرا في السوق قادره ان هي تغطيه. الطفره اللي هتحصل في السعوديه وقت ما يفتحوا التملك للاجانب، دي هتودي سوق العقارات في السعوديه في حته ثانيه خالص. عشان دلوقتي ما ينفعش اجنبي يتملك، ينفع اجنبي يتملك عقار في السعوديه لو هو معاه الاقامه، ولو الاقامه بتاعته انتهت لازم قبلها لازم يعني بيبقى ليها طريقه كده معينه انك انت لازم تبيع العقار بعد ما اقامتك تخلص فعلا. ولسه في بروجرام. بس مش عاده العقارات هي اللي بتدي الاقامه. ما هو دي حاجه هم لسه عاملين لها بقالهم تقريبا شهر ونص او شهرين، لسه مش واضحه قوي. بس لو ده بروجرام صريح ان انت هتاخد الاقامه في مقابل انك تشتري وحده وزي يوروب وكده، دي هتفرق كتير جدا. لان السعوديه اصلا الفتره اللي فاتت بدات تخلي فيه هيد كوارترز كتير بتاعت شركات تبقى عندهم، وفي اجانب كتير بداوا يروحوا وعاملين ماركتنج هايل جدا لنفسهم. غالبا ده هيبقى فيه ديماند هيفرق كتير يعني انت السعوديه لسه فيها مساحه كبيره جدا لو اول ما يفتحوا موضوع الاجانب ده. لسه يعني عارف انت في سوق اللي هو سوق مصر مثلا من 15 سنه، وكمان لو فتحوا للاجانب بقى هنروح في حته تانية خالص. السوق السعودي بروميسنج جدا يعني الفتره الجايه. والاسعار هناك عامله ازاي؟ يعني تعتبر غاليه؟ انا ما اعرفش اي حاجه عن السوق السعودي في العقارات خالص. يعني بص، احنا دلوقتي عشان احنا بعد التعويم فانت اسعارك بقت اقل شويه، بس لو هنتكلم يعني ده افريج اسعار دلوقتي تقريبا زي مصر فعلا. بس مثلا مقارنه بدبي لا، هي اقل من دبي شويتين كمان. دبي غاليه، دبي بقت غاليه قوي. دبي اخر سنتين بقت الاسعار فيها غاليه، الروس وبتاع وقصص. وعندهم نفس جو التقسيط اللي هو بتاع 10 سنين و10% ونفس الانظمه دي ولا يعني السوق السعودي اقرب للسوق المصري من سوق دبي فعلا. يعني سوق دبي دلوقتي انت هتشتري، انت بتقسط لحد ميعاد الاستلام بتاعك واقساطك مرتبطه بالتنفيذ وخلاص. السوق السعودي عنده عاملين ريجوليشنز هايله بالمناسبه، يعني اشهد لهم بالقصه دي. يعني السوق عندهم منظم جدا، يعني بالنسبه لان السوق لسه بادئ هم حاطين له اسس ان السوق منظم، ما يحصلش مشاكل قدام، ما يحصلش ان الديفلوبرز يحصل لهم مشاكل. هو داخل مأمنك من داي 1 انك هتخش وهتبيع وهتعرف تبني وكده يعني. لان انت عارف احنا معظم بيعنا كديفلوبرز اوف بلان، هتبيع اوف بلان لو قبل ما تعمل اي حاجه. هو ده هم اوف بلان، انت بتعمل بس على رسومات ديزاين وورق بالظبط وتراخيص وكده وبتبتدي تبيع. هو السعوديه بيسموه البيع على الخريطه، يعني الخريطه على الخريطه هو اسمه كده هناك يعني. وفي هيئه هناك بتنظم القصه دي جدا، ان انت لو انت عايز تبيع على الخريطه لازم يبقى مثلا مخلص 15% من البروجكت، او عندك خطاب ضمان برقم معين او واحنا عندنا برضو في مصر في يعني في مؤخرا طلعت حاجه تعليمات بحاجه زي كده. احكي لي بقى عن القصه دي. انا دايما على فكره دايما بس عايز اعرف الناس لو واحد دخل بتبقى شركات الجديده الديفلوبرز الجداد فجاه يبيعوا اوف بلان، ازاي اصلا بيطلعوا الطلعه دي؟ يعني هل هو فعلا بيبقى عنده خطاب ضمان مثلا 15؟ ازاي بيبقى عندهم الكريديبيليتي ان هم الناس انه البنوك تسندهم؟ طيب بص، مش دايما البنوك بتسندك. احنا شركه مش واخدين اي تمويل من البنك يعني. اوكي، مش واخدين اي تمويل. فده طريق ان انا شايل فده عادي يعني. بس هو عاده في مصر انت لو تيجي تشتري ارض تشتريها بنسبه 99% بتشتريها من جهه حكوميه.
فانت بتخش تدفع مبلغ كبير. يعني انت الارض مثلا ثمنها 2 مليار جنيه، فانت دخلت دفعت 200 مليون جنيه، فاكيد انت راجل معاك فلوس يعني. اكيد يعني وعاده بتفضل طول ما انت شغال بتدفع للحكومه فلوس. الفلوس اللي انت تدفعها بتبقى مأمنه جزء كبير من الفلوس بتاعه العملاء يعني. اوكي. عاده ما بيحصلش مشاكل. لو انت فكرت في مصر في سوق شغال دلوقتي بقى له 25 ولا 30 سنه، لو فكرت مين بقى نصب على الناس وهرب وكده، تقريبا مفيش حد. يعني يمكن في واحد في خلال 30 سنة، والواحد ده بيحاول يحل مشاكله. يعني هو برضه ما عندوش سونية، يعني هو ممكن يكون غلط في تقدير حاجة أو حسب حاجة غلط، مش الهدف إنه ينصب ويمشي يعني. طلع مؤخرا شوية تعليمات من مجلس الوزراء تقريبا من حوالي سنة، كانت بتحاول تنظم القصة دي، إن هي أنت لازم عشان تبتدي تبيع في بلان لازم يبقى مخلص نسبة معينة من المشروع وكده، واستثنوا منها حاجات زي مثلا لو انت داخل اصلا مشاركه مع الدوله، فانت الدوله شريكه معاك فهي ضمناك، فده مثلا في استثناء منه. وبس التعليمات دي بتطبق بشكل كبير على الساحل الشمالي اكتر من اي حته تانية يعني. ايه ده اشمعنى؟ في توجه من الدوله الفتره اللي فاتت ان هم يركزوا على الساحل الشمالي، ان هم عايزين يسرعوا التنميه بتاعه الساحل الشمالي عشان مساحته كبيره وعايزين يفضل شغال طول السنه. وديك شفت الصفقات لسه حاصله، في حاجات تانية وفي حاجات تانية لسه تيجي قريب ان شاء الله يعني قريب. محتاجين ابعت لي رساله. ابعت لي كده يعني اللي انا قلته ده اقصى حاجه تتقال. عايزين حاجه من صوره اوف بلان. اوف بلان. اوف بقى يا اخي. عارف اللي هو يعني ايه، حته من الايصال، عارف الحوار بتاع الايصال على ورقه منديل كده او من بقك. انا هاخدها كعقد. قول لي انت عايز ايه نعمله على طول والله. هقول لك بعد ما نخلص بقى. طب انتوا دلوقتي كريد، انتوا انت قلت ابتدت 2017 وابتديتوا دلوقتي عندكم كم مشروع دلوقتي؟ احنا دلوقتي عندنا 3 مشاريع. عندنا في مشروع في العاصمه الاداريه اللي هو CLM، عندنا ايفر ويست ده في اكتوبر، عندنا ايفر نيو كايرو ده في التجمع. دول الثلاثه الكبار يعني. في مشروعين تانيين صغيرين كده، اراضي مولز وبتاع، فيعني عشان كده بنشتريتهم لان دول احنا ما بنبيعش فيهم وقعين، احنا دول بنعملهم بنبنيهم ونخلصهم. في جزء واحد هنعمله هيد اوفيس لينا، والتاني لما نخلص هنقرر نعمل فيه ايه. بس اكتر اللي انا بفهمه ان دايما الكوميرشال، الحاجات اللي هي زي المولات والحاجات دي المفروض انها بتكسب اكتر كديفلوبر يعني من الحاجات السكنيه. هل ده حقيقي؟ بتكسب اكتر. هو برضه على حسب، بتفرق المنطقه شويه، بس الحاجات الكوميرشال بتكسب اكتر. وبعدين لو انت بنيت، هي طبعا بتاخد انيشال انفستمنت اعلى شويه، بس لان انت لو بنيت وبعد كده بدات تتاجر فهتفضل تدخلك فلوس على طول. وصدقني دي حاجه مهمه جدا للشركات عشان تبقى على طول مغطيه لك الاوفر هيدز وبتاع. لان احنا كريل استيت انت ممكن السنه دي تبيع ب20 مليار، ممكن السنه اللي جايه بعدها تبيع ب5 مليار، ممكن السنه دي يبقى داخل لك 30 مليار، السنه اللي بعدها لا. ففكره ان انت تبقى ماشي بقى فانت مش عارف البرسنتج بتاعت الاوفر هيدز بتاعتك مختلفه من مبيعاتك، ومختلفه من الانكم اللي داخل لك او من الدخل اللي داخل لك يعني. فانت يفضل ان انت يبقى عندك حاجات تدخلك دخل ثابت على طول. زي الجزء بتاع الكوميرشال، ممكن في ناس بيبقى عندها مثلا اوتيل. طبعا التعليم ده انفستمنت هايل جدا بالنسبه للديفلوبرز يعني. لو انت عندك مثلا مدرسه او جامعه جوه البروجكتس بتاعتك فتفضل على طول تدخل لك انكم ثابت. عشان كده دلوقتي بقى بيطلع طالعه، انا شايفها موضه جديده كده قوي، ان الناس بقت الديفلوبرز بقى يعملوا حاجه سكنيه بس جواها حاجات كوميرشال. كومباوندز البلاد دي وتلاقي جواها مستشفى وكل حاجه. هو طبعا جزء برضه خلي بالك تاني منها ان انت بتقدم خدمه للناس. يعني انت بتقول لهم انا كل حاجه عندي. ده حوار خدمه، ده سوبر ماركت كواكي فاهم. لكن انا لما اروح كومباوند الاقي مستشفى وعيادات ومدرسه وجامعه، وده مش طبيعي. كومباوند وما كنت انت مفكرني فاهم ما هو انت فايد. والله العظيم حاسس ان انا دخلت ليبيا. ايه ده بلد يا طب اقول لك الحاجه، والله انا احيانا ما بقاش عارف دي حاجه حلوه ولا حاجه وحشه. طب اقول لك حاجه، سوري، كومباوند جواه كومباوند زمان. ده بقى عادي برضه. تهزروا يعني تخش الكومباوند تلاقي كومباوندز. دي حقيقة. طب اعمل انا ايه؟ انا احيانا ببقى رايح لواحد صاحبي بعدي على 4 جيتس. ايوه كل واحد يسالك يا عم روح، مش عايز اروح تصدق كرهتني مش عايز. لا الموضوع بقى غريب. وكيو ار كودز وبتاع. لا ده الساحل ده. لا في القاهره والله. ما انا فوجئت ان في القاهره كيو ار كودز برضه.
ايوه صحيح، شورت عليه شورت عليه فعلا. وانا فاضي وانا عادي ولا ناحيه بالظبط. طب انتوا في كريد البروجكتس بتاعتكم برضه جو المدن ولا انتوا؟ لا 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 خالص خالص. هقول لك حاجه، احنا نمسك مثلا ايفر ويست مثلا بتاع اكتوبر. البروجكت ده هو 40 فدان، 20 فدان كوميرشال، اوكي دي على المحور، وده رقم كبير ككوميرشال اريا. 20 فدان التانية ريزيدنشال، احنا عاملينها بيلدينجز بقى، عارف الدور فيه شقتين بس، الشقق كلها يعني عارف دبل لودد، يعني بتبقى من ناحيتين، اوكي فاهم قصدي. الديزاين بشكل الوحدات بالانترنس والكلام ده كله بقى العمارات القديمه بتاعت الزمالك، جاردن سيتي، فاهم قصدي. السقف العالي السقف العالي، الاوض كلها واسعه، يعني تلاقي شقه مثلا مساحتها كبيره بس عدد الاوض فيها اقل، لان مؤخرا بقينا رايحين لفكره ان انا شقه 150 متر احط فيها 4 اوض. طب ادخل الاوضه تعرف لو يعني انا السرير جوه يعني فاهم، يعني ادخل واطلع الكرسي، عارف بتلاقي في تبديل وتوفيق كده بيحصل على طول يعني. لا احنا قلنا ان احنا عايزين نعمل برودكت حلو، والهدف ان احنا على طول البروجكت بتاعتنا تبقى حاجات بوتيك بروجكتس، يعني انت بتقعد في الموضوع تبقى عارف كل جيرانك. الغالي ده الحراق ده اللي الغالي منه ده. بص كلمة بوتيك دي انا بتموتني، تستفزني يا جدع. اي حته من البيع بقى، اي حاجه تاخد الميه دي ايه بوتيك؟ لا يا معلم مش عايز. لا وبقى في دلوقتي بوتيك جيم، ده في بوتيك باسل. يعني دلوقتي انت هتيجي تتكلم معايا اقول لك انت عايز مين، الشوارعجي ولا البوتيك؟ مش عارف اتكلم معاك ازاي، حوار بيك ده بيجنني. طب بقول لك ايه، موضوع الارياز ده انت كنت جبت سيرته. الاريا المناطق في مصر انتوا بتلعبوا عليها ازاي؟ يعني انت عندك ارضين دلوقتي، ارض في اكتوبر وارض في التجمع، صح. تاخد انهي واحده؟ طيب فاهم عايز هروح يعني انا اسمع دايما ان اكتوبر مثلا ارخص من التجمع. طيب هقول لك على حاجه، انت عندك وليه احنا ليه خدنا عاصمه، ليه خدنا اكتوبر، ليه رحنا تجمع؟ ايه رايك في يعني انت عملتوا استراتيجيه فظيعه وما فيش مكان في القاهره تاخدوا في حاجه. هقول لك حاجه لطيفه. بريشيسنج باور في التجمع قويه جدا، القوه الشرائيه في التجمع قويه جدا، تمام. بس المنتج اللي ناقص في التجمع فيلل، عشان كده احنا المشروع بتاعنا اللي في التجمع فيلات اكتر منه عمارات، في جزء عمارات بس مش صغير، معظم المشروع فيل، اوكي. ده البرودكت اللي ناقص يا سلام في التجمع. اكتوبر اللي ناقص فيها كوميرشال او جزء الحاجات التجاري، والشقق برضه، والشقق عددها مش كبيره عندنا وبتتباع لاصحابنا وكده، ف يعني الهدف هناك ان احنا نركز في موبايل كوميونيتي ده اكتر من اي حاجه يعني. العاصمه ده سوق مختلف تماما. العاصمه انا بشبهها دايما بالساحل، بس فيرست هوم. يعني العاصمه هقول لك ايه، عاده لو انت خدت بالك اي حد عنده يونس في الساحل بيكسب فيها كتير. اشمعنى؟ الساحل جميل طبعا ومكان حلو وكل حاجه، بس اشمعنى الساحل؟ يعني عشان الساحل ما بيشتريش فيه مثلا الناس اللي عايشين في اكتوبر او في الشيخ زايد او في الزمالك او في التجمع. كل مصر بتشتري في الساحل، صح؟ نفس الكلام بالنسبه للعاصمه. يعني العاصمه انت لو رحت شفت الميني كلانتل بتاعها، ايوه ماشي، مش الناس اللي رايحه هي ناس مؤمنه بفكره معينه وعايزين يروحوا وعارفين ان هم هيكسبوا، والاسعار هناك اقل بكتير من اي حته تانية. يعني حتى الان العاصمه اسعارها اقل من اي حته كتير. يعني لو العاصمه بالنسبه للتجمع 50%، بس ده معناه ان انتوا بتاخدوا الارض ارخص بكتير من هنا. ارخص بس مش بكتير، تقدروا تبيعوا ارخص بس مش بكتير. يعني ارخص بس مش بكتير. تقريبا الارض 50%، بس الكوست بتاعت الانشاءات وكده واحده يعني. بس في الاخر انت السوق هو اللي بيحكمك يعني. اوكي. يعني انت يعني عشان كده مثلا انت لو جيت شفت، لو انت قارنت بقى، دي حاجه لطيفه، الارض في اكتوبر او في الشيخ زايد نفس السعر بتاع الارض في التجمع، بس متر البيع اللي بتبيع المتر في التجمع اكتر. دي معناه انك بتكسب في التجمع. سعر الارض في التجمع زي زايد. يعني فرق، احنا قاعدين بيضحك علينا هنا يعني، مش اكتر. فرق 10. مش ارض مصريه يا ابني، ايه ده؟ فرق تقريبا 10%، ما يزيدش عن كده. بس انت مثلا ايه ده؟ ايه اللي بس انت قلت ان اكتوبر ناقصه تجاري. هي اصلا اكتوبر كلها تجاري يعني احنا في التجمع بيروحوا اكتوبر اصلا عشان يخرج. لا ما دي حقيقه، بس تجاري يعني سواء
اوفيسز مثلا هناك الديماند عليها مرة. انا اسف انا افتكرت التجاري مولات برضو. ما هو التجاري ده مول يشمل الريتيل ويشمل والمكاتب العيادات ويشمل المكاتب ويشمل كل حاجه. العيادات وهم مركزين على الصياعه. العيادات في اكتوبر مرعبه يعني بجد احنا كل ما بنعمل لونش للعيادات بيخلص في نفس اليوم فعلا. في طلب عليها أصلاً. مش عارف دي حاجه عندنا احنا ولا بشكل عام، بس يمكن انتوا شاطرين في العيادات. احنا اكيد شاطرين فيها. انتوا وقعتوا في شويه دكاتره كده. انا رايح النتورك بتاعتهم كلها ممرضين لا احنا فعلا المشروع بتاعنا يمكن عشان اللوكيشن بتاعه كويس هناك، فدايما موضوع اللوكيشن في الكوميرشال ده بيفرق قوي يعني اكيد طبعا. الشارع انهي شارع في انهي حته بالظبط يعني شارع جنبك مول جنبك جامعه قدامك مستشفى، فانت طبيعي انك انت طب وفي العاصمه برضو رحتوا عملتوا بوتيك ولا جو فتحت بقى؟ لا بوتيك والله برضو ده انا قلت العاصمه بقى ناقصها بقى كل حاجه بقى. ليك ولا لا بس هو الفكره كلها مشاريع البوتيك فيها حاجات لطيفه قوي. اول حاجه انت بتقدر كشركه تعمل كنترول عليها وتعرف تمانج الكاش فلو بتاعك كويس. كل ما المشاريع بتكبر، المشاريع الكبيره فيها ميزه تانية، الاوفر هيد البرسنتج بتاعته تقل، لان كل ما المشروع يكبر كل ما البرسنتج فالتكاليف بتاعت تشغيل تقريبا التكاليف واحده، يعني نفس الرقم بتاع الديزاين هنا نفس الرقم بتاع الديزاين. فتيجي تقسمه تلاقي السالاريز او المرتبات بتاعتك تقريبا هتبقى واحده في مشروع كبير مشروع صغير. يعني خلي بالك لو عملت مشروع 3000 متر ارض، نفس المشروع هتكلفه لو 40-50 فدان، نفس الموضوع لو 200 فدان يعني. فدي الميزه الوحيده. انما انت عشان تقدر تحافظ على الصيانه بتاعتك كويس، وتقدر تحافظ على المشروع كويس، وتقدر تبيعه بوقت كويس. خلي بالك انت لو انا معايا مشروع كبير قوي في الوقت اللي فات ده، فانا بقى بضطر ابيع فيه مبيعات عنيفه جدا وعليها التزامات عنيفه جدا، انا كنت ابقى مجبر ابيع كتير، وده هيؤدي ان انا هخسر كتير وافضل اخد مشروع تاني عشان اعوض. بس هو عاده انهي اللي بيكسب اكتر؟ الحاجات الصغيره، الكومباوندز الصغيره اللي هي البوتيك ستايل دي، ولا المشاريع الكبيره اللي بيبقى فيها اكتر شقق اكتر واللي هو بيع اكتر على اصل هي عارف اقول لك على حاجه ناخدها في الكونستراكشن مثلا. في واحد يقول لك انا اخش ابني 20 عماره واكسب مليون جنيه مثلا يعني، بس كبرت شغلي بقى عندي حاجات. واحد تاني يقول لك انا اخش اشطب فيلا واكسب مليون جنيه عشان انت فاهم بتقدم حاجه هاي اند يعني. فهو على حسب انت عايز تختار فين. منطقي ولا ما هتروح للمشاريع الصغيره. ليه هتروح للمشاريع الصغيره؟ عدد كلاينتس اقل، وطالما هتكسب مكسب كويس عدد كلاينتس اقل، مشاكل اقل، وجع دماغ اقل. اقول لك على حاجه لطيفه، معظم الديفلوبرز اللي في السوق عملوا الاتي: بدأوا بمشاريع صغيره ونجحت تمام، وبعد كده بدأ مشروع صغير، جت ازمه معينه فخسر في المشروع ده وبقى عنده مشكله، اضطر ياخد مشروع اكبر عشان يعوض خسارته في المشروع القديم. وعشان ماشي. يعني عشان يعوض خسارته في المشروع القديم ويكسب بقى في المشروع الجديد، فتقوم حصل أزمة تانية فيقوم خسران في المشروع الجديد فياخد مشروع أكبر، فيبتدي ب20 فدان تلاقيه دلوقتي في 1000 فدان يعني. بس انتوا في عالم العقارات بيتهيألي عمر ما بتبقى المشكلة ان انتوا ما بتعرفوش تبيعوا، بيبقى دايما المشكلة ممكن تغيير أسعار. لا بتحصل حصلت 2017-2018 في حد ما عرفش يبيع. مش انا كنت داخل 2017 أزمة بقى لازم يحصل أزمة. انا هسيبكم كده. والله يعني عارف انت اللي هو يعني اللذيذ دايما اسمع ايه، بس انت بقى الفترة اللي انت مش عارف ايا كان اللي عملته فيها دي في عظمك، انا عظمه يفضل ينشف لحد امتى؟ انا عايز ارتاح شويه يا جماعه، انا عايزه يطرى، عايز احط كريم. انتوا مالكم يا جماعه؟ انا حر، انا هفضل شغال، انا يا فولترين. 2017 في فعلا شركات ديفلوبرز ما عرفوش يبيعوا لسبب 2016 حصل التعويم الاولاني. اوكي، فبعدها بقى في شهر او طبيعي بعد التعويم بيحصل تضخم، فبعد التضخم احنا عايزين نسحب كل السيوله اللي في السوق. انا اتكلم كحكومه، انا عايز اسحب كل السيوله اللي في السوق عشان الناس تبطل تشتري، عشان الحاجات اسعارها ما تزيدش قوي. ده الاسلوب الطبيعي يعني. هتلاقي حتى دلوقتي الوقت احسن. طب انا هسحب سيوله ازاي؟ هبتدي ارفع الفايده جدا، فالناس اولا تبطل تاخد قروض عشان الفايده عاليه. ثانيا لو انا معايا فلوس اروح احطها في البنك عشان الفايده عاليه. فساعتها كان فاكر في الشهادات بتاعت 20% دي كانت كارثه في الوقت ده على ايوه صح. يعني يمكن دلوقتي برضو في شهادات ويمكن نسبتها اعلى من 20%، بس بقى خلاص الشخص اللي هو بيحط فلوسه في الشهادات وده اللي بيروح للشهادات.
انما الراجل اللي بيعمل انفستمنت في العقارات ده لسه لحد دلوقتي، يعني لسه الناس اللي بتفكر ان هي تستثمر في العقارات لسه بتروح تستثمر في العقارات. وفي بقى كده اللي هو الاند يوزرز، اللي هو الراجل اللي اصلا عايز يروح يسكن. يعني انا ده اساسا كده انا عايز بيت، محتاج بيت، ده قصته. ده محتاج بيت عشان اتجوز، فهشتري بقى ايا كانت الظروف وايا كانت الاسعار وايا كانت المشكله، انا عايز انام. حضرتك انا اروح اسكن يعني. وده عاده بيبقى في المدن بقى اللي هو ايه يعني تجمع الشيخ زايد اكتر كده يعني. طب انت من مدرسه التشطيب تسلم متشطب ولا تسلم اسمها ايه حرام ولا تسلم؟ لا في على المحاره وفي طوب احمر وفي اللي انت عايزه يعني، اللي هو لا قصدي تسلم يعني زي بلاد بره مثلا بيسلموا البيت جاهز انك تحط فيه الاجهزه وتعيش. هنا لا، انت مع اني مدرسه ليها وجهات نظر كتير. مصلحه المشروع ان انا اسلم متشطب. اوكي بالتقلبات السعريه اللي حصلت مؤخرا صعب قوي انك تسلم متشطب، بس احنا حتى الان احنا كل الشقق اللي بنسلمها متشطبه في كل المشاريع بتاعتنا. يعني انت بتسلم متشطب؟ اللي ايه بقى اشمعنى؟ عشان خاطر بعد كده ما يبقاش في بهدله في المشروع، ما يبقاش في وحده مركونه بقى لها كام سنه ما اتعملتش يعني احنا كان في عدد وحدات معين في العاصمه مثلا، في مشروع بتاع العاصمه بقينا مش متشطب، كان عندي الالزام ليهم من داي 1 مكتوب في العقد ان انت عندك سنه تشطب فيها عشان يبقى زيه زي اللي حواليه. انما فكره ان انا بعد ما اشطب وبعد ما اخلص اللاند سكيب واعمل كل حاجه وتلاقي عمال داخلين طالعين بالظبط، بتعمل مشاكل وبتعمل وجع دماغ حتى لو انت. طب وافرض شطبت وانا ما عجبنيش تشطيبك؟ ما هي دي بقى المشكله، دي المشكله اللي لسه هاجيلك فيها. عشان كده الفيلا اللي انا ما شطبهاش، لان ده بيحصل بنسبه 99%. انت مش هيعجبك تشطيبي كذوق، يعني بنحاول دايما نعمل حاجات بترضي جميع الاذواق يعني. وعاده بيبقى الاختلاف بعد كده بايه، الوان مثلا كده شويه، ممكن اي حد عايز يعمل شويه ديكوريشنز ده برضه طبيعي، انما حد يخش يكسر من الاول. بس انت لما اعتقد الشقه ده صعب قوي، ما بتبقاش موري له الدنيا هتبقى عامله ازاي. لا طبعا في 3 دي شوتس وفي موك اب، بس برضه بقى ما يعجبوش، وفي موك اب بيغير اذواق يعني اذواق يعني. احنا ساعه ما عملنا الموك اب عندنا 99% من الناس عجبهم وفي ناس ما عجبهمش يعني. ما عجبهمش مثلا لون البيبان، انا شايفه شيك جدا، لون الاوكر. ما بقول لك دي حقيقه، فاهم، حاجات كده معينه اذواق، طبعا انت مش هينفع ترضي جميع الاذواق يعني. فانت لسه مكمل عادي ان انت بتقدم متشطب؟ احنا لحد دلوقتي بنكمل كل الشقق عندنا متشطب. المشروع مثلا بتاع التجمع الفيلا بتاعته لا مش متشطب، لان بقى ده بالنسبه لي كان هيبقى حرام. كلاينت بتاع الفيلا، العميل بتاع الفيلا لازم هيخش يعمل التاتش بتاعه، يحط ده مع الراجل معاه فلوس. لا وصرف فلوس كتير، فاللي هو خلاص بقى عايز فيلتي مذهب، انا حر بالظبط كده. فدي من جوه هو حر. ايوه لا مفهوم من جوه، بس الله يبارك لك هو حر عشان بس ما حدش يعمل حاجه غلط. ابعت لكم جلاد مذهب، انا اجيب لكم السبلاير بتاعه. والله انا تعبان قصدي في الموضوع ده، انت فاهم ده كده بس. فحرام تدفعه ثمنه مرتين يعني. انا هدفعه ثمنه واقول له خلاص هسلم لك الفيلا متشطبه وانا عارف انه يخش يكسرها ويدفع ثمنها من اول وجديد، فحرام يعني. بس انت تفتكر ان انت لو ما كانش في السعوديه وش البيزنس بتاع السعوديه، تفتكر كان الناس هتيجي كانت هتبقى اصعب بالنسبه لك ككريد ان انت تبيع للكونسيومر بقى، للناس اللي بتدور على بيوت؟ هل لما بيشوفوا ان انت عندك مشاريع تانية في السعوديه وان انتوا بقالكم كتير، هل ده بيحسسهم اللي هو ايه ده يلا انا هشتري؟ بص في الاول خالص، في الاول 2017 2018 الموضوع ده كان مدينا كريديبيليتي عاليه جدا. طبعا انا بصراحه انا قديم في الحاجات دي، فهقول لك هلاقيك بتقول لي ده انا عندي مشاريع تانية، اقول لك طب يلا بينا. دلوقتي ما بقيناش بنركز على القصه دي، لان عندنا بروجكت خلاص بدأنا نسلم فيه، فبقى عندنا حاجه موجوده يعني، فبقيناش نركز على القصه. في ناس لو قريت يعني اي حد بتبعت له في البروشورز وفي والكومباني بروفايل مكتوب فيها ان احنا اصل السعوديه وايه الشغل اللي احنا عملناه في السعوديه وكده، بس ما بقاش التركيز بتاعها علينا زي زمان يعني. معظم الناس خلاص بتقول لهم مش من الشركه، هم اوريدي عارفين الشركه، فهو الفكره البروجكت عاجبهم او مش عاجبهم في البادجت بتاعتهم ولا لا، بس مش. وبعد اول تسليم خلاص بالدنيا الناس خلاص بتتحسن. الحياه قبل اول تسليم غير الحياه بعد أول فعلا تسليم. دي حقيقه يعني انا عايز اسلم فيز 1. احنا خلاص بدأنا، احنا سلمنا تقريبا 120 يونت تقريبا في المشروع بتاع العاصمه. احنا يعني امنيه حياتي بقى ان احنا نخلص التسليمات بتاعه فيز 1. اعتقد احنا قبل اخر السنه نكون مخلصين التسليمات بتاعه فيز 1، يبقى كده عندي مرحله بحالها شغاله، الناس كلها استلمت تمام، ما فيهاش بقى اي تشطيبات، ما فيهاش اي حاجه،
والناس بقى تبتدي تشوف الاوبريشن بتاعنا شكله عامل ازاي والفاسيلتي مانجمنت بتاعتنا شكلها عامل ازاي. فبس انت لسه بتاعت ويست وايست لسه دول لسه لا لسه اندر كونستراكشن. اوكي يعني ايست احنا لسه عاملين اللونش بقالنا شهر ونص او شهرين. اوكي. واكتوبر احنا عاملين اللونش بقالنا حوالي سنه ونص دلوقتي. طبعا عم خلصنا التراخيص بقى والكلام ده كله. احنا لا شغالين كونستراكشن بعنف يعني. الحمد لله. هتسلم يعني امتى يعني المفروض احنا نسلم كمان سنتين. بس دقك دلوقتي ده مالك هو انت داخل من الحوار ده؟ لا خالص. ايه الفضول ده؟ دخل علمك ده السؤال الوحيد اللي انا ده اصل ده سؤال في عقود حضرتك يعني. بس بقى عشان عندي مشكله في عقد وهكلمك عليها. نخلص الموضوع. بس مش مع بس اساله تاني معلش. معاهم فكرته ولا ما عندك مشكله؟ لا مش معاهم. اساله تاني. انا قلت اوضح. لا مش انا عايز اعرف حقوقي، واظن ان اي حد هيبقى عايز يعرف حقوقه لو هو مكاني. قول كده سؤالك تاني. التسليم ايه بس الاول؟ احنا ان شاء الله لا اكتوبر هنبتدي نسلم كمان سنتين. الريزيدنشال هيتسلم كمان سنتين ان شاء الله. طب هو عادة بقى في حاجة زي واضحة كده اللي هو على طول بتبقى موجودة في العقود لما بيحصل ان الديفلوبر بيتأخر ايه اللي بيحصل؟ لا بتختلف من عقد للتاني. ايه ده يعني لما الديفلوبر بيتأخر بس بص بقى يا ريس، قول لي ربنا يستر. انا قلت اعمل شطور وقلت استثمر. تمام انت شطور والله. يعني فقالوا لي هنسلمك ابريل 2022. جه ابريل مش اي حاجه 22. اوكي تمام. فدلوقتي احنا في لا يا ربي ابريل 2023. دلوقتي احنا في ابريل في سنه كتير السنه دي. احنا دلوقتي في 2024 فما فيش اي حاجه. فقالوا لي لا احنا يعني نوعدك ان انت على ابريل 2025. اوكي. ايه بقى السنه دي؟ بصيت على العقد لقيت مكتوب اصل انت كل شهر على كل اسبوع هتاخد مش عارف كام. اوكي. والدنيا عماله تتغير والسعر عمال يضرب. اديها لك جامد يعني وخلاص. بس بالراحه. تاخد حاجه ليه عشان بس برضه نتكلم. مش هياخد وحده ولا مش هياخد لا هياخد اليونت. لا هياخد الوحده طبعا. لا انا اجيبها لك يا حبيبي. لا والله ده انا اروح اجيبها لك من عينيهم الوحده. اليونت ادي لك يونت عندنا احنا ما تزهقش نفسك. تقول لي مش هاخد حاجه. بس ده قانونا يعني مش كلامي انا. ايه ده قانونا ما ياخدش حاجه؟ والله هوضح عشان بس ما تفهمش الكلام. اسمعوا كلام لحد اخر. بص احنا اخر الفتره اللي فاتت حضرتك كل الديفلوبرز كان عندهم شويه مشاكل. بمعنى اول حاجه كان عندك مشكله بتاعه كورونا. اوكي. وكان عندك المشكله الثانيه اللي هي بتاعه تغيير صرف سعر الصرف. تمام كذا مره. فبالتالي وده عليكم لوحدكم يعني. ايوه ما هو انا هشرح. ماشي. هشرح لك. هقول لك حاجه. هشرح لك القانون او اللي حصل فيه. ماشي. تمام. ان اللي حصل ان هي الدوله قعدت تدي في مهل للمطورين حتى في الاقساط اللي هم بيدفعوا للدوله عشان تساعدهم في القصه دي. فمن ضمن المهل دي تقريبا سنه و8 شهور. حلو. فانت لو هو متاخر في حدود سنه و8 شهور غير المهله اللي هو مديها لنفسه في العقد. اوكي انت كده هو اول مواطن. ايه يا حبيبي قول لي. ما هو برضه هو قال لك حبيب قلبي. المواطن حبيب قلبي. الدوله ظبطتكم وانتوا لا عدى عليكم كورونا قلت حبيبه وتغيير سعر صار. طب ما انا على فكره انا لو كنت شطبت بشهر دلوقتي غير لما اجي اشطب السنه الجايه دي حقيقه هتفحت. ربنا يعني ربنا يعينك. ايوه طب ما هو حبيبي يا اخويا انا ما انا مش هجيبش. طب والله اقول لك على حاجه. طب والعقد تيجي بس نفهم المشكله جت منين. ماشي. انا هحاول ابقى هادي. لا خالص. انا ديفلوبر هدي نفسي مثال. اوكي انا راجل مثلا المفروض ان انا السنه دي بايع والسنه دي هيخش لي $1 مليار. اوكي. $1 مليار دي انا المفروض ان انا هبني بيها العمارتين دول. حلو. وهم تكلفتهم كام؟ $1 مليار. حلو. فجاه صحينا الصبح لان تكلفه العمارتين دول 2.5 مليار. حلو. اوكي. وانا داخلني مليار. ما يخصنيش. انت يا باشا بتقول لي $1 مليار و$1.5 مليار. انا بقول لك في الكورونا انا كنت بدفع الاقساط. ايوه كنت بطلعها من العروق دي. قال لك $1 مليار و2 مليار ونص وانا انا اصلا ما اعرفش يعني مليار. اقول لك حاجه. انا عمري ما شفت مليار دي ولا في فيلم حتى والله. ولا انا ده فلوس الشغل مش فلوس. $1 مليار 2 مليار ونص انا هتشل. انا ده بدفع 30,000 جنيه كل 3 شهور. على فكره الديفلوبر اللي بيخش له $1 مليار في السنه ده يبقى من الديفلوبر على قد
ماشي. انا قلت بقى عليك خالص يعني انت ما اعرفش انت شاري من مين، بس على الاقل هيخش دخل هتلاقيه داخل له 10. لا ما هم عارفين 10 12 15 مليار يعني. وعز جلالة الله يعني لو الراجل ده طلع كلامه صح لا خصص لكم للاسف الراجل ده كلامه صح. لا خصص لكم سيزون كامل من البودكاست عليكم بس حفله بارتشي. بس هقول لك على حاجه يعني يعني انا معجب بالمؤسسه، انا هطلع في البارتي. طب هقول لك على حاجه لطيفه. انا معجب. ما هو مش دايما ده بيحصل يعني. احنا البروجكت بتاعنا بتاع العاصمه كان الناس عندها مهله 6 شهور، ده في العقد يعني نفسه، يعني انا اسلمك في الميعاد الفلاني وبعد 6 شهور هكذا. 90% من الناس استلمت في 6 شهور دي. ف يعني انتوا ناس جامده. انا انا بتكلم على دبرة امل. ما هو انا لازم استغل الفرصه بصراحه بقى على المع نفسي شويه. ايوه بس العقد انا بذلت مجهود يعني. ايوه العقد فين بقى؟ ما هو العقد يا حبيبي، ما هو قال لك خلاص يا باشا، ما هو حصل تأجيل قانوني في العقد ده دلوقتي. دي قوة قهرية، خلي بالك، دي قوة قهرية. طب انت بقول لك العقد، بتقول العقد عملت لي كده؟ بقول لك يعني خليه معاك، حطه جنبك هناك جنب البلية بالظبط كده. طب استنى والله انورها لك، يمكن العقد ينور يا زول كده كده حلو تمام. بص لو انت مبسوط جنب عقدك كده مبسوط، خد العقد حطه جنبك. بس انا مش عايزك تقلق يعني. انا مش عارف الكلام. لا بس اصرفه فين طيب؟ تحلى بالصبر. تحلى كمان. تحلى بالصبر يا حبيبي. يا حبيبي الأغنية دي يا انا. طب مش ناويين تفتحوا في الساحل بقى؟ هو هي الالوان دي باينه في انت شفت لونه بقى عامل ازاي؟ ايوه الالوان دي ظاهره. انا بفور من جوه يا جدع. اصل انا عامل حساب دلوقتي التليفون بتاع بكره الصبح. اللي هو انا العقد ده يا جماعه انتوا فين الحاجه كده يعني، فيقولوا لي بقى اللي انت قلته بس انا بقى متخيل ان انت راجل مشهور وكده، فهم مش هيزعلوك يعني. لا ما هم لازم يعرفوا بقى. انا هقول لهم ان انا بس انت حاول تدافع عن حقك وعن حقوق زمايلك، مش حقك لوحدك. انتوا مش لوحدكم يعني. خلاص دخله ماشي. ربنا يستر في اللي جاي. ماشي. طب احنا بريك. انا محتاج اغسل وشي. انا محتاج لو سمحت. رجعنا، بس كنت محتاج اشم شويه هوا وكنت واخد بريك عشان اشوف كريم لابس نفس اللي لابسه ليه. ما شفتش حد بيقلد حد بالطريقه الفظيعه دي. جاكيت جينز يلبس قميص جينز، قال يعني غير. على فكره لبستها قبل كده، فانا اصلا خلاص دي طلعت. ده اللوك بتاعي. ايه مش قاصدين. لا انا لسه واخد بالي دلوقتي لما حرقت دمي وقمت باصص له في العصب شفت نفسي. انا فاكركم قاصدين اصلا جايين. لا ده طقم ريل استيت. كنت قولوا لي كنت جيت طقم العقارات. خش من. طب انا بقى عندي سؤال، بس سؤال لولبي، عايزك تديني بقى الخبايا بقى اللي هي بما ان احنا بنتكلم على التسليمات. الساده الزملاء المتورين، انا اسف. بالظبط. انا النهارده في مصلحه العميل. قول لي ازاي اضحك على الديفلوبر بقى. ليه؟ انا بقى عايز اضحك عليهم بقى. انا برضو واخد كده برضو ايه، حته صغيره، حاجه صغيره كده على قدي. وعايز، وبمناسبه لما انت قعدت تقول لي ان انت بتفضل عايز تخلي الناس كلها شكلها شبه بعض من بره، ما ينفعش يلعب غير من جوه. بالظبط. انا بقى عايز اعمل حاجه صغيره كده في الجنينه. ايه؟ في حته من بره ومن جوه التشطيب وكده. عايز اعمل حاجه صغيره، عايز اقفل حته صغيره. اوكي. ومصممين انه لا بقى. طب اقول لك على واقفين لي بقى هم. انا اسف قبل ما وانت قلت حندوقه وبعد كده قلت حته في الجنينه. ما هو الجنينه صغيره وحندوقه برضو، عشان كده بقى عايز اعمل حاجه صغيره جدا مش هتبان اصلا والله. طب اقول لك على حاجه والله، حاجه يعني كلها على بعض قد كده. انا عارف البروجكت ده. اوكي. وهقول لك على حاجه بقى الطف، في ناس تانية عاملين اوريدي في الجنينه، عندهم حاجات في المشروع ده صح؟ غالبا اوريدي عاملين. مش متاكد. فاشمعنى احنا لا؟ عشان اصلا انت رقم 4 اللي يكلمني في القصه دي الاسبوع اللي فات. طب ايه بقى؟ تقريبا قفلوها كده يعني على صباعك وقفلوها على صباعك. عايز هقول لك على حاجه لطيفه. خد الجنينه بقى حطها جنب الجنينه الثانيه. انا هقول لك مش هتعرف تعمل، خلاص هي راحت. هقول لك على حاجه لطيفه جدا يعني. انا بيتي اللي انا بنقل فيه دلوقتي في مع نفس الديفلوبر ده، بس المشروع القديم. ماشي تمام. فاول ما روحت
يا نهار اسود، انت جايب بيت في ديفلوبر مش انت؟ ما هو انا ساكن في التجمع، البروجكت بتاعنا بتاع التجمع لسه في الصحراء، لسه ما اتبناش. لا اعمل خيمه واقعد فيها. طيب يا انكل منصور الحق ابنك، ابنك بيجيب في حاجات مش بتاعتكم. والله يعني انكل منصور انكل منصور نفسه اصلا عارف. لا اقول لك على حاجه لطيفه، لسه كانوا قريب بيتكلموا في القصه دي. فاول مشروع في التجمع واحنا عايشين في التجمع اصلا، فاشوف لي بقى احسن كام بلال ليك واخواتك وبتاع، ماشي بكام بقى عشان في سعر وفي فلوس هتدفع. انا ماليش دعوه، حتى فلوسك على عيني وعلى راسي، بس حضرتك نتحاسب عشان انا في شركه بتدور هنا، لازم مفيش هزار. بس انا بقول لك لما جيت بقى قررت ان انا بعمل شويه تشطيبات وشويه تعديلات وكده يعني، فحسيت ان في قفش. في قفش جامد. في قفش شويه. فبدات اسال، اوكي، لقيت ان انا يعني لقيت الناس كلها بتقول لي بقى احنا في ناس دخلت في قواضي و4 سنين وفي الاخر صرفوا على القواضي اكتر بس هي دي تخلص بالحب يعني اكيد هم ليهم اشتراطات معينه حاول تلتزم بيها عشان برضه في الاخر يعني. طب افرض انا قمت مدخل الحاجه وقمت عاملها في السريع وطق كده صحي الصبح لقوها، ايه بقى؟ يعني بعد اساله واحنا بنصور يعني. طب هقول هتدخلها ازاي يعني؟ ما اعرفش بقى، ما انا ده بقى السؤالي ليك بقى. مش هيرضوا انت عارف على فكره انا ما ضحكتش على كده، ضحكت ان انا تقريبا كل اللي سالني قال لي نفس الحته دي. وانت احنا مصريين ما شاء الله، عارف اللي هو هيحفر نفق يدفع فيه ثمن البتاع ده. واحد قال لي بقى قطع حته صغيره وحطها عندي في العربيه، ويعني انتوا ده غالبا كان انا قال لك انت كميه الكرياتيفيتي في الغلط دي لو نفذناها في الصح ولا انا بحته ثانيه خالص. يعني بص، يعني انا هقول لك كلام عارفه ان هو، بس هو دي حقيقه يعني. انت لازم تلتزم عشان انت عندك ممكن يبقى عندك ذوق وشكله لطيف وكنت هتعمل حاجه لطيفه، ممكن غيرك لا، فالمنظر هيزعجك. فنحاول كلنا يا جدع، انا المنظر مش هيزعجني يا جدع. نحاول نسمع الكلام يا جماعه عشان المشروع يطلع شكله حلو في الاخر، لان انت في الاخر ده هيزود القيمه بتاعت الحلوه دي. استنى، عشان ده في الاخر هيزود القيمه بتاعت اليونت بتاعتك، الوحده بتاعتك، وكانفستمنت ليك ده احسن. مش عاجبني الاجابه دي. مش عاجبني الاجابه دي بصراحه. ده بتظبط مع معظم الناس. انا اشتري انا حاسس ان انت اديتني الاجابه المثاليه. وكفايه ان انت عندك جنينه، ما تبقاش بقى بيجي يا باشا هي كلها بتاع قد كده، هي جنينه كلها قد كده، عايز احط فيها حاجه بدل ما هي جنينه مالهاش لازمه. انت مش استلمت، الراجل ما استلمش، هو في مشكله تانية كبيره هنا يعني. انت متخيل لو استلم وفي مرحله بقى ايه عايز يحط، انتوا برضه بترجعوا تفتحوا نفس الموضوع اللي طلعت بسببه وطلعت اقف في البلكونه اشم. عايز تاخد بريك تاني؟ مش عارف خلاص. يعني انت بتقول لي ان مفيش امل يعني لو هو مش واقف مفيش امل. لا، هو بيقول لك خليك محترم، ما قالش مفيش امل، بيقول لك خليك محترم والتزم باللي انت مضيت عليه. انت فاجئوك يعني. انا اتفاجئت. وبعدين اقول لك على حاجه، هو مش الطبيعي ان الناس بتعمل حاجه في الجنينه بتاعتها يعني اشمعنى كلكم في المشروع ده كله؟ وعشان انا مش فاهم عشان يزرع زرعه، انت فاهم؟ هو دايما عشان قالوا لهم لا، فاهم؟ فكله بقى حلوت في عينه خلاص. لا يبقى نعمل اعمل العادي، ازرع زرعه، هات كلب ازرع زرعه، اعمل كلب يجري في الجنينه. لا اجاباتكم مش عاجباني. لا اقفل على الموضوع ده، انا بقى اللي هطلع بره بقى علشان مش دي الاجابه اللي انت متخيلها. انا قلت هتقول لي فاهم، انا اعرف عم محمد واقف بره هتسلك لك انا الدنيا. لا ده حضرتك هات محامي يخلص لك القصه دي مش انا. لا يا منصور، لا يا منصور، واحد عنده جنينه مش عارف يعمل فيها ايه، والتاني بيقول لي مليار بقى ب2.5. يا باشا احنا قاعدين في بيتك اصلا، لسه ما استلمتش حاجه اصلا. لسه بنهزر. انت جايب اصلا البيت التاني، انت بتتكلم في بيتك التاني اصلا. الضيف وبنوك ما مش بعض، تخلينيش افتح بنوك مش بعض في حاجه تافهه يعني. قعدك في اوضه نوم الضيوف نصور فيها عشان نطلع يا باشا. احنا بنتكلم في بيتك التاني، انا لسه بتكلم في الاول. احنا معلش، واحنا بننشر غسيلنا الوسخ مثلا، ما تركز كده مان. شفت بقى؟ هو كل اللي عندهم جناين كده هو عامه كل اصحاب العقارات كلهم. انا ملاحظ ان كل اللي اتقال بره اتقال هنا. ايوه، ايه الفرق ده؟ احنا استغليناه هنا، اول كنا ناخد المايكات معانا بره. الراجل طلع بريك عشان يريح، ما ينفعش نرجع نفكره بقى. انا اغير لكم موضوع. ايوه، بما اننا بنتكلم عن المليارات، فانا اللي انا اعرفه واسمع عنه ان كل العقارات
السيلز بتاعتها او المبيعات بتبقى بالمليارات، لان احنا دلوقتي في زمن المليار. دي حقيقة. الشركة بتاعتكم الكريد ديفلوبمنتس لما ابتديت بمبيعات بعت تقريبا قد ايه، وبعد فترة يعني اديني كده 3 ارقام مثلا. بص اقول لك على حاجة عشان بس اعرف اقيم نجاحك. ممكن ناخدها من الاول يعني، لان زي ما قلت لك والله انا شايف ان احنا الواحد بذل مجهود فيدي لنفسه حقه يعني. ادي. احنا 2010 ابتدينا هنتكلم كام اجي الاول، ابتدينا 5 موظفين، وكان ساعتها معانا شغل بحوالي 7 وشويه مليون. هم مشروعين كل واحد كان ب3 مليون وشويه. اوكي 2016 كان ام اي جي معاه شغل بحوالي 3 مليار. اوكي يعني ده المبيعات. المقاولات ما بنتكلمش على مبيعات، بنتكلم على حجم مشاريع قائمه يعني. اوكي دلوقتي حاليا احنا لو جمعنا ام اي جي بحجم الشغل اللي معاها، وجمعنا كريد بحجم المبيعات المتوقع ليها مثلا خلال السنتين اللي جايين، احنا بنتكلم في حوالي 55 مليار. فمن 7 مليون ل 55 مليار في 14 سنة او ممشي. لا بس ببص له بشوف هو عمل كام في 14 سنة. لا عملت جنينة. عايز حته. عملت جنينة ومش عارف اعمل فيها حاجة، مش عارف اجيب الكلام. بس ده بالنسبة بقى لعالم العقار وكده، ده يعتبر ارقام فظيعة جدا ولا فظيعة بس؟ بص الزيادات في الاسعار يعني في الارقام فظيعة جدا. انما الرقم مثلا كان 55 مليار ده لا رقم عادي يعني، رقم كويس يعني في مصر تقيم مثلا رقم 12 13 مثلا. من كام؟ لا من 70 واحد ولا 60 واحد. في 70 مطور اعتقد. واو. هو الفترة اللي فاتت انا بقيت بسمع يعني بلاقي مطورين كتير قوي بصراحة. انا بقيت ماشي في الشارع مش شايف اعلانات كتير اصلا. اقول لك على حاجة، انا عضو مجلس ادارة في غرفة التطوير العقاري في اتحاد الصناعات. اوكي عندنا 3500 مطور فعلا. سجل 3500 مطور. بس المطور ده ممكن يروح يعمل عمارة. المطور ده زي عمارة في مش لازم كومباوند. لا يعني عمارة في قرية في مركز جنب المنيا مثلا يعني. فهمتك. طب بقول لك ايه، شوف السؤال ده متعوب عليه خلي بالك. ماشي. ايه اللي جاي؟ يعني احنا كان القاهرة، بعد كده اللي جاي كان تجمع، بعد كده اللي جاي بقى اكتوبر. أوكي. ايه اللي جاي دلوقتي؟ العاصمة ديفنتلي جاية طبعا يعني. انا شايف حاجة في مثلا عندك المشروع اللي في السخنة. اوكي الجلالة ده مشروع مش واخد حقه خالص. هو ده اتبنى في ثانية اصلا. يعني اتبنى في ثانية، ولسه ما حصلوش افتتاح رسمي حتى الآن يعني. بس ده مشروع، لان خلي بالك هي دي البيعة اللي زمان كانت بتتباع بيها السخنة فترة. انت السخنة من حدود العاصمة 50 كيلو ولا 60 كيلو يعني، اقرب بكتير جدا مثلا من اكتوبر. فانت فاهم ان انت ممكن يبقى عندك بيت على البحر في السخنة لطيف جدا انت عايش فيه. ما كانش بانه يبقى سكن دوم يعني. انا بتكلم ان انت بيت انت عايش فيه وكل يوم بتقوم راجع. فانا شايف ان الجلالة دي مثلا حاجة مهضوم حقها جدا حتى الان. وحاسس ان هي جايه. حاسس ان هي جايه هتبقى حاجه. يعني انت خلي بالك انت قاعد في اللوكيشن، انت تقريبا 40 دقيقة بالكتير او نص ساعة بقيت في التجمع وفي العاصمة وكده. انت تقريبا 2.5 ساعة بقيت في الجونة. انت فاهم. بس هي الجلالة مش عايز اقول حاجة جهلة يعني، بس الجلالة مش على البحر صح؟ يعني هي تحت بتبقى شايفها من على الجبل. لا هي واصلة للبحر، بس لا البحر بعيد شوية. بس واصلة للبحر، بس مش السخن. مش زي السخن. مش على الرملة يعني. في بروجكتس واصله لحد يعني في الجلاله في على البحر وعندهم مارينا وعندهم حاجات موجوده في مشاريع في الجلاله. بس هي عشان هي على الجبل فاحيانا المسافه بتبقى بعيده شويه. بس لو رحت هناك هتشوف فيو في حياتك ما شفتوش. وفي مساحه تفتحه وفي مشاريع وكده، ولا هو اتبنى وخلص على كده؟ لا في افيلابيلتي المشاريع. بس هي انا وجهة نظري يعني بيعيا دلوقتي مش ألذ حاجه. لان برضه لما ادخل في الاخر في اي بروجكت مش بس يبقى مش شرط يبقى المنطقه دي انا شايفها حلوه وشايفها هتيجي قدام، بس
انا دلوقتي بدخل بروجكت ما بقاش حد بيسمي عليا، انا في حد علي ورايا، لازم تبني، لازم تشتغل، لازم تعمل. فانا عندي مهله، ما ينفعش اخش وانا مش ضامن المبيعات. عايز تخش حاجه طب انت متأكد منها. امتى بتقرر انك هتفتح مشروع جديد وعلى اساس ايه وفين؟ في اوقات ببقى انا محتاج كله. في اوقات ببقى انا محتاج مشروع جديد، تمام، اللي هو انا حاسس مثلا ان انا خلصت 50 او 60% من المشاريع اللي في ايدي، فانا مثلا قدامي 2-3 بيع، فانا محتاج ان انا ابتدي ادور على دلوقتي مشروع علشان ما اخلصه بعد 2-3 الاقي حاجه بيعها. وفي اوقات تانية بتبقى انت مش في بالك ان انت تاخد مشروع قوي، بس بتجيلك opportunity كويس، بص تلاقي فرصه كويسه، ارض كويسه، ديل حلو ممكن تاخده. بس انت الهدف بتاعك انك تبقى على طول بتبيع؟ ده لازم تفضل على طول بتبيع عشان على طول تفضل مغطي الكوست بتاعك. ده الطبيعي. انت خلي بالك، انا بكره الصبح لو بطلت ابيع ايه اللي هيحصل؟ عندك تيم بتاع السيلز هيمشي كله، يعني الناس دي بتاخد كوميشن اكتر منها مرتبات، يعني دي الفلوس الحقيقيه اللي بتخش لهم، يعني بتخش لهم اموالات. الناس دي لو انا بكره بطلت ابيع، الناس دي هتيجي تقول لي لا خلاص، طب اروح شركه تانية عشان اعرف ابيع فيها. وانت الناس دي معاك وقديمه وبذلت فيها مجهود وتعلموا وعرفوا الشركه وعرفوا كل المشاريع بتاعتك، حافظين المشروع بالظبط، هييجوا يمشوا عشان اجيب غيرهم بعدها ب2 فلازم على طول يفضل عندك، انت فاهم يعني، الدنيا ثابته، يعني يفضل عندك سيلز كل سنه ثابته، ما تبقاش يعني تزيد، ما تقلش على الاقل. ماشي. انت منين بقى؟ يعني انا منين؟ مش فاهم السؤال. مولود فين؟ انا مولود في السعوديه. اصلا مش هنا اساسا؟ لا مولود في السعوديه، وجيت السعوديه وانا عندي 14 سنه، جيت يعني عايش في مصر الجديده، وبعد كده نقلت التجمع. انت قعدت معظم سعودي يعني؟ في السعوديه. اكيد بتكلم سعودي، بس ما بعرفش اتكلم سعودي غير مع سعودي، يعني لما اتكلم مع حد سعودي زمان كنت بقى غصب عني، يعني ما تتكلم. طب قول له كده ان انت سعودي. دلوقتي بحاول انا اقول ان انا سعودي، انا سعودي. لا والله ما بعرفش اعمل بس لا يعني ما بعرفش اعملها، صدقني لو اعرف مش هزعل. ماشي، لا خلاص. طب موسم الرياض ماله افتح معاك. انا كده خلاص خلصت اللي عندي، خلصت كل السعودي اللي عندي خلاص. طب لو قلت لك تشتغل حاجه تانية غير في العقارات تعمل ايه؟ بص انا زمان خالص يعني كان نفسي اشتغل طيار، ما اعرفش ليه، يعني كان نفسي في القصه دي، بس هو ده كان حلم اي واحد ولد طفل يعني. كلنا كنا عايزين نشتغل طبعا. لا بس اكيد عديت بمرحله الضابط في وقت من الاوقات، يعني فاهم الطبيعي ده. زين، انت عمرك كنت عايز تبقى ضابط؟ لا انا كان هي طيار. انا طيار. لا انا كنت عايز بعد كده اكتشفت ان انا عندي عمى الوان وما بشوفش وكل حاجه بايظه، فخلاص كنت عايز ابقى حرام يعني. لا احنا بقول لك حاجه لطيفه والله، بس انا اخترت ان انا اصلا ادرس هندسه بمزاجي، يعني مع ان ده مجال العيله كده، بس انا اخترت بمزاجي، ما حدش غصب عليا خالص. انا اتغصب عليا بعدها ان انا ادخل يعني ابقى التخصص بتاعي بقى ان انا مدني، يعني فاهم، ده التخصص اللي انا هندسه مدني. اللي هو طالما دخلت هندسه لا بقى، يعني انا كنت هندسه بعدين دخلت بعد ما دخل. انا معروف في العيله ان انا دايما خالفت واعرف، عارف الناس دي، عارف الابن ده اللي هو تعبنا كلنا، لو احنا هنشتغل في السعوديه لا نرجع مصر. ايوه هو عمل كده بقى. ايوه دي حقيقه. السعوديه طب انا مصر بتشتغل مولات، انا شغال ريل استيت، عارف اللي هو فهي كده. بس انت العيله ريل استيت، احنا اولاد هم اكتر ما اولاد، وبعد كده ريل استيت، هو ستيل كله فاميلي بيزنس، يعني احنا جزء من المنظومه، يعني كله فاميلي بيزنس. اتجوزت ليه بدري وخلفت بدري كده؟ سؤال مهم ده. طبعا. لا والله خالص، انا ومراتي كنا نعرف لانك انا بديك فرصه عشان تكسب بونت. ما هو انا عشان كده ده خلي بالك، ده اصعب سؤال ومحتاج تركيز جدا، يعني عارف اسئله العملاء والكلام ده كله سهل. انا اديتك انا مديك مساحتك اهو. حاضر اتفضل، مايك معاك. بسم الله الرحمن الرحيم. ركز، فكر كويس. لا ده انا احكي قصه حب قويه جدا. يلا بينا. حلوه الدخله دي. ماشي. لا احنا كنا نعرف بعض من زمان، كنا ناخد مع بعض دروس ان احنا عندنا 17 سنه. اوكي. وبعدين 2018 بدأ بقى يحصل فيه حب واعجاب وشويه حاجات كده. قعدنا 2018 2019 2000 لا مش 2019 سوري، احنا عندنا لا سوري
واحنا دي مراتك الثانيه. واحنا والله كنت لسه عايز اسالك بتتكلم على مين بالظبط. واحنا عندنا 19 سنه. عمال اقول له فارش لك ومديك مساحه. لا انا بتكلم على عمري، انا كان عندي 19 سنه. تمام. وانا عندي 19 سنه اوكي. بدات بقى ايه يعني، احنا مع بعض بقى لنا سنتين وشويه، فحاسس ان محتاج اخد خطوه. ودي حاجه غريبه قوي بالنسبه لسني بالمناسبه، يعني انا اللي عايز اخد خطوه، يعني محدش كان غصبني خالص. 2000 وانا عندي 20 سنه بقى رحت تقدمت وخطبت وكده. انا اوريدي خطبنا بعض، يعني اتخطبنا واحنا عندنا 20 سنه. وافقوا على طول كده؟ هي صغيرين بتاع. ما انا شخصيه برضه خلي بالك، ما انا مش سهل ولا يعني دخلت برضه كنت اطول من كده وانت 19. بس والله انا كنت بتتكلم اكتر من كده، يعني دلوقتي بقيت هادي. لا احنا كلنا بقينا يعني دلوقتي بقيت هادي، عارف في حاجه اتكسرت كده. دي الفرهضه من الجواز من الشغل طبعا. مفهوم طبعا، ما حدش فاهم، ما حدش قال حاجه. انت بتتفرج دلوقتي بتتفرج قاعده بتضحك. بس في 20 سنه اتجوزت. 20 سنه خطبنا، واول ما اتخرجت 22 سنه اتجوزنا على طول. الكلام ده كان 2010. فواقعيا دلوقتي انا بقى لي 14 سنه. طب مخلف؟ انا عندي 4 اولاد. دي مفاجاه بقى، انا شفتها في عينيكوا دلوقتي. انا عارف الحوار ده. بشوفهم في الجيم. بيجوا كده بيجوا يلعبوا حوالينا كده. انا عندي 4 اولاد، عندي بنتين وولدين. انت دخلت خلصت بسرعه يا باشا. ما بقول لك يا ابني، انا اصلا سالته عاده عمري ما بسال الاسئله بس خلص جامعه فاهم. تك 4 اللي هو ايه في حاجه بيجري وراك. لا انا 25 سنه كنت متجوز وعندي بنتين، يعني انت انت فاهم الموضوع. لا بس دول بجد والله، دول وفريده بقى بالذات مخلف غير كريم. وفريده بالذات الكبيره. يعني احنا في كلام بيدور بينا وبين بعض، ما ينفعش يبقى بين اب وبنت. يعني احنا اصحاب قوي يعني. وهي طبعا الصغيره دي بقى دي اللي شبهها قوي. فانت الكبيره دلوقتي كام سنه معلش؟ الكبيره داخله على 13 سنه. ايوه دي خلاص. هو فاكرني بهزر. فريده معانا في الجيم. بجد افكارها جايه بتلعب اللي هو مره مع تيتو. بجد والله العظيم دي حقيقه. انا بقعد اسمع الاسامي دي بقى في البيت عندي النهارده، وتيتو عملت ايه واتشقلبت. ايوه دي حقيقه. دي الاسامي اللي في الجيم. ف 13 سنه 13 سنه دي يا باشا. انا عندي 13 و11 و5 سنين. 5 سنين هم عشان هم توينز، فهم 5 سنين و5 سنين يعني 10 يعني 13 و11 و10. ماشي انت جمعتهم. الوقت اتاخر بقى. لا احنا يعني كان في فريده وتيا، وبعد كده كان في قررنا نجيب الثالث، وفجاه بقوا 4. فالرابع قال ما يجي انا كمان. فجاه بقى 4. فالحمد لله فسيبه لوحده. بس الحمد لله والله. يعني انا عارف حاسس ان صوتي راح شويه. بالعكس ده من كتر الحب. لا والله ده يعني دول حاجه دول. ايوه حصل. مؤاخذه يا جماعه. طب انت ارتبكت انت ليه؟ طب لا انا انت جاي زنقتني، انت اللي ارتبكت. مش ممكن ميه كتير. واحنا هنفرح بيك امتى؟ مين يا باشا؟ يلا هات لي العروسه انا افكر برضو. ماشي هات له العروسه والشقه. بس نعمل اللي انا عايزه في الجنين. الشقه سهل. انا بقول لك انت الشقه بتاعتك بجنينه ولا انت شايف ايه؟ لا مش هنا. لا دي والله فيلا في الاخر. لا والله وانا بدل ده لون 7 اوض عارفها. دي بس استثمار. قلت استثمر، فهم ضيعوا سنه من استثمار، 2 سنين من استثمار. معلش انت لو حسبت في الاخر اليونت دي اتهزرت في السنتين. الحمد لله. انا هستلم البتاعه دي واستنى كل الناس تخلص تشطيب واخش انا شط عشان ازعج بقى. طب وليه كده؟ عشان يشتكوا، فاقول لهم اخرتوا عليا. فانا ما انت هتاخر التشطيب، انت اللي هتدفع فلوس زياده. هجيب الحافز واخزنها. ايه ده برافو. ايوه ما انا عارف. ربنا يعينك يا جماعه. انتوا فاهمين احنا عندنا 3000 كلاينت في الشركه. انتوا فاهمين انا بسمع ايه كل يوم؟ ده عالي والله العظيم. وكميه كرياتيفيتي في اللي كده يعني العملاء. هو كريم كان بيعمل كده عامه. والله
لا بس ده طبيعي. اقول لك حاجه، يعني انا شخصيا انا يعني انا بقول لك انا بجدد حاجات وبشطب وبتاع، كنت بعد العيد هدخل اشتري كل حاجه عشان ابقى خلصت الموضوع ده. يعني مهما كانت شغلانتك اسوأ تجربه تمر بيها هو تشطيب بيتك، واسوأ تجربه تمر بيها هو فكره انك تنقل من البيت لبيت. حلو، عشان كده بنتكلم بقى ان احنا البيوت لازم تبقى متشطبه. صح، انت صح يعني والله انت صح. يعني انت لو وفرت على الناس الهسل بتاع تشطيب البيت ده تبقى عملت فيهم جميله. والله. بس هي مشكله فعلا عندنا في الفيلل ان الناس عايزه تعمل ذوقها وعايزه تعمل اللي هي عايزاه بشكل عنيف يعني. يعني انا وما اعرفش ليه انا اشتري البيت 4 اوض مع ان في واحد جنبه 3 اوض، فبعد ما اخد ال4 اوض اخش اكسرهم واعملهم 3 اوض. طب وليه؟ ما كان فيها قدامك من الاول، انا كان من الاول حضرتك موجودين من الاول. طيب والله يعني انت يا منصور فتحت عينينا على حاجات كتير. هرجع واقول لك تاني ارجع واقول لك تاني ما في ناس كتير اتفرج وانا فتح عينيهم برضو، خلي بالك. ايوه هرجع واقول لك تاني المشروع الجاي في الاوف بلان. ايوه كلمنا والنبي. اكيد اكيد. مش عايز ولا مش عايز؟ يعني هو انا بس وعد ان شاء الله المشروع الجاي ساحل، دي اللي انا اقدر يعني ماليش في الساحل بس ماشي ممكن طبعا نتكلم زي ما مالكش في الساحل نستثمرها. اول حاجه ما كانش ليا في الساحل وقاليه في الساحل. لا حبيت الموضوع قوي والله. انا فاهم انت بحر احمر اكتر. ايوه انا زيك كده يعني مش صعب خالص. بس صدقني لطيف. انت عارف الميزه في الساحل بحبها ايه؟ يعني انا بشوف كل اصحابي. يعني طبيعي ان انت في كل مصر. انا ما بخرجش كتير هنا في القاهره وكمان انت حتى لو نزلت هتشوف اللي ساكنين في التجمع لان الناس ساكنين في التجمع، انما الناس اللي من ناحيه زايد ما تشوفهاش خالص. لا زايد دي عايزه فيزا. في الساحل ابيض كله في حضنك، فاهم؟ اصحاب اللي من ايام الجامعه اللي في الصعيد اقابلهم في الساحل اللي اي حاجه بنها. بس خلي بالك انا عشت 2 سنين فل اي حد يكلمني انا من بنها فعلا. ده انا بجد لسه جاي من بنها حالا دلوقتي. ماشي والله. خلاص كده اخر يوم يا باشا. انا عن نفسي الحق اروح انام. انا حاولت بوظت له الشغل بتاعه. انا حاولت اخد منه اي حاجه عشان اظبط نفسي ما عرفتش. الموضوع خلص بالنسبه لي. بس يا محمد فيه بس بوظت له الدنيا والله العظيم. كريد ديفلوبمنتس هنشتري فيها ان شاء الله. ابعت ان شاء الله نظبط الراجل. لا يا ابو 55 مليار دولار. والله ما مش كان الناس ما بتجمعش والله للارقام دي. ارقام انت ارتبكت انت ليه؟ طب لا انت جاي زنقتني انت اللي ارتبكت. مش ممكن ميه كتير. واحنا هنفرح بيك انت. مين يا باشا؟ يلا هات لي العروسه انا افكر برضو. ماشي هات له العروسه والشقه. بس نعمل اللي انا عايزه في الجنين. الشقه سهل. انا بقول لك انت الشقه بتاعتك بجنينه ولا من ايه؟ انت شايف؟ لا مش هنا. لا دي والله فيلا في الاخر. لا والله وان بدروم.